بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سأوجه رسالة تنقسم إلى جزئين. الجزء الأول إلى الشيخ رشد وقيادات ورموز الحركة، وعلى رأسهم أعضاء مجلس الشورى. والجزء الثاني إلى محبين وأنصار وأعضاء حركة النهضة. نرى في تردد من الحركة الآن، وتأجيل وتأخير وتقديم، ما فهمناش بصراحة. في التردد هذا أصلا الشيخ راشد يا قيادات الحركة ويا مجلس الشورى، في التردد هذا أصلا هزيمة، في التردد هذا أصلا عدم حكمة، في التردد هذا أصلا رسالة سلبية لمن انتخبكم ومن أعطي فيكم الثقة. والكارثة الأكبر لو كان يكون القرار غدوة يوم الخميس كما نتصور، لأن نشم في رائحة كريهة، نشم في رائحة غير طيبة. نحب نقول لك يا شيخ راشد ويا قيادة النهضة، اتقوا الله، اتقوا الله في إخوانكم، اتقوا الله في إخوانكم اللي أعطوا دماءهم وأعطوا أرواحهم، مش في الشعب التونسي، لا، في أبناء الحركة اللي قضوا جل أعمارهم في السجون والمنافي، في السجون والمنافي. والآن نرى من يحدد مسيرنا ومسير الحركة لا يعرف سجن ولا يعرف منفى ولا يعرف شيء ولا في الحملة الانتخابية شفناها في الشوارع، ولا شفناه في الطرقات، ولا شفناه في السيارات، ولا شفناه. أظن الذين لا أن يحددوا مسير حياتنا ومسير الحركة. فأقول لهم اتقوا الله. الناس اللي تحبوا تعطوها، تحبوا تحطوا يديكم في يديها يا شيخ، وتحبوا تتحالفوا معاها، أو تحبوا تساعدوها باش توصل الرئاسة، هذه راهي ناس عذبتنا يا شيخ، راهي ناس دمرتنا، راهي ناس انتهكت أعراضنا يا شيخ، راهي ناس هذه نكلت بينا يا شيخ، هذه راهي نكلت بأبنائك في السجون، راهي نكلت بأبنائك بعد السجون، راهي عبثت فينا، راهي عملت فينا اللي ما يتعملش يا شيخ، داخل السجون وخارج السجون. وبفضل الله عز وجل دخلنا السجون رجال وخرجنا رجال، قضينا سجننا رجال وبعد السجن رجال. ولكن الآن ستكون نهايتنا عدم رجولة. مدانا ايدينا للنداء هو عدم رجولة، تحالفنا مع النداء هو عدم رجولة، خط أحمر للرجولة. تأييدنا للسبسي عدم رجولة، خيانة عظمى. كن متأكد يا شيخ ويا قيادة النهضة، دعمنا للباجي هي خيانة عظمى، هي خيانة عظمى. ليس لدينا قانون الآن نعاقبكم به، لكن والله عقاب عند الله شديد، والله عقاب عند الله شديد، لأن خيانة للدماء ولأعمار شباب أفنى عمره في السجون وفي المنافي، شباب أفنى عمره في السجون وفي المنافي، واللي أفنونا عمره، واللي دمروه، واللي قطعوه، واللي اعتدوا على عرضه، الآن نحن ندعمهم. مستحيل يا شيخ، مش ممكن اللي نكل بي امس، واللي عذبني امس، واللي اعتدى على عرضي امس، واللي دخل بيتنا دارنا امس في منتصف الليل وفي اعقاب الليل، ومش ممكن اللي اهان امي واهان بابايا واهان اختي واهان خويا واهان زوجتي واهان بنتي، اليوم باش نكون انا وياهم قاعدين في مكان واحد. مش ممكن جلاد امس باش نكون انا وياه حلفاء اليوم، مش ممكن يا شيخ. اذا تحالفت انت وياه اولادك مستحيل يتحالفوا معه، مستحيل يا شيخ. معقوله
ولا نهار لحد 26 اكتوبر نحن وياهم كنا كل النار والبنزين في الطرقات وفي المدارس وفي الاقسام وفي المراقبات وفي فرز الاصوات، واليوم تقول لنا باش تحالفوا معاهم، واليوم يجينا راي في مجلس الشورى باش نتحالف مع النداء والا باش نجلس مع النداء والا ممكن ندعم الباجي قايد سبسي. مش ممكن، مش ممكن. هذا خط احمر يا شيخ ويا مجلس الشورى ويا قياده الحركه، هذا خط احمر. النداء اليسار والدساتره والحثاله، حثاله تونس عملت المستحيلات لمده 3 سنوات لتقسيم الحركه وتشتيت الحركه وما قدرتش. قعد كتله النهضه في المجلس التاسيسي قعدت متماسكه. اليوم باش ينجحوا اذا كان انتم حطيتوا يديكم فيهم، والله ستتمزق الحركه، والله ستتشتت، والله ستتفجر، ويتحمل مسؤوليتها مجلس الشورى وقياده الحركه وعلى راسهم شيخ القرمشي. والله يحملوكم مسؤوليه امام ربي عز سبحانه وتعالى، والله لا نسامحكم. والله لو تتمزق الحركه، والله لو تحطوا ايديكم في دين هذه المجرمه، والله لا نسامحكم، والله لا نسامحكم، والله لا نسامحكم. وكونوا متاكدين والله ستكون الاستقالات بالجمله من قيادات القواعد، والله ستكون الاستقالات بالجمله. بتعرفوا بالجمله ولا بالجمله؟ يعني لان هذا انتهى الامر. تعرف انتهى الامر ولا انتهى الامر؟ حسن ما في الصدور ايدينا. اذا وصلتوا مديتوا ايديكم اذا وصلتوا مديتوا ايديكم لهذه الناس، انتهى هذا الفصل بيننا وبينكم. نحن قلنا مش مشكلة، اجلتوا يوم الخميس، احنا ننتظر في يوم الخميس. باهي ايش مازال بناتنا ساعات على يوم الخميس، ولكن هذا اليوم نسموه يوم الفصل. يوم الفصل بيننا وبينكم. يا اما تتواصل مسيرتنا وتتواصل حركتنا، ونتمنى من الله ان تتواصل، اما سيكون اليوم الفصل بيننا وبينكم. نحن لا نتشرف. انا معقول غدوه نعمل حمله للباجي قايد سبسي، ولا نمشي تقول الحركه برا ننتخب الباجي قايد سبسي؟ قايد مش قايد، قايد. تعرفوا القايد شنو ولا؟ قايد قبل يقود في اسمه في الفرنسيس وفي ضد الفلاقه. قايد هي نحطي نمشي ننتخب القايد سبسي. اتمنى من الله الا تخيبنا قيادتنا، ولا يخيبنا الشيخ رشد، ولا يخيبنا مجلس الشورى. والرسالة الثانية هي لأبناء حركة النهضة، ولأنصار حركة النهضة، ولمناضلين حركة النهضة، ولكل من صوت لحركة النهضة. احنا الآن ليس لنا خيار إلا المرزوقي بعد الله عز وجل. الضامن الوحيد لتونس بعد الله عز وجل هو المرزوقي. كونوا متأكدين من هذا، والتاريخ سيثبت ذلك. ونحن الآن عندنا 3 سنوات أثبتوا ذلك. أبطل كم من انقلاب أبطل المرزوقي. الآن ليس لنا خيار لتونس ولضمان تونس والقوة الثورة والمن يؤمن بالثورة إلا المرزوقي. فانتبهوا جيد، مهما كان قرار الحركة نحن سننتخب المرزوقي. وأتمنى من كل من يسمعني الآن ومن يصغى إلي أن يتحرك بكل ما يملك من قوة، في عائلته، في الطريق، في أصحابه، في القهوة، في المقاهي، في كل مكان، أن يعمل الآن حملة للمرزوقي، وأن يقنع الناس وأن يفهم الناس. هذا الباجي راهو الطوفان. تعرفوا الطوفان؟ الطامة الكبرى. وراه رجل في القبر رجل برا، لكن هذا وجه الاستبداد، هذا روح الاستبداد، هذا يد الاستبداد، هذا سيؤسس للاستبداد من جديد لتونس. قطعان الطريق أمامه حل وحيد هو المرزوقي. تحركوا يا شباب، ويا أبناء النهضة، ويا أبناء تونس، ويا أبناء الثورة، ويا أبناء الوطن. تحركوا وعجلوا في التحرك. بدأت الحملة الانتخابية، عجلوا في التحرك في المقاهي، في بيوتكم، مع أهلكم، وخاصة
خاصة انك الناس اللي تخاذلوا، خاصة انك اخواننا اللي تخاذلوا وقاطعوا الانتخابات، خاصة انك اللي قاطعوا الانتخابات حاسبين رواحهم بنية وبعقيدة. تقول له الآن الضامن الوحيد للحقكم ولأقمصتكم ولنقابكم هو المرزوقي بعد الله عز وجل. تقول له وداركم ما فاتكم، وعجلوا في التسجيل وشاركوا في الانتخابات. 20% اللي قطعتوا الانتخابات قادرين الآن ترجحوا الكفة وترجعوا الأمور لنصابها. فاتقوا الله فاتقوا الله فاتقوا الله. ونسأل الله أن يوفقنا إن شاء الله بإذن الله، وستكون بإذن الله النصر للمؤمنين، النصر للمخلصين، النصر للصادقين. كونوا على يقين بإذن الله سميع سننتصر، حتى لو أخذلتنا الحركة، حتى لو أخذلونا قياداتنا بإذن الله سننتصر، رغم احنا عندنا فيهم ثقة لحد الآن. لا نسبق الأحداث، احنا عندنا فيهم ثقة وعندنا فيهم ثقة ونجدد ثقتنا فيهم بإذن الله. بعد الله عز وجل سيكونوا في المستوى إن شاء الله، وبإذن الله مش باش يخيبوا أملنا ومش باش يخيبوا ثقتنا فيهم، ولكن حتى لو خيبوا ثقتنا فيهم وحتى لو خذلونا بإذن الله سننتصر، لأن النصر للمؤمنين والنصر للصادقين. ربي وعد بنصر عز وجل، سننتصر عاجلا أو آجلا. حتى لو طلع السبسية سنبقى الناضل بإذن الله السميع العليم لآخر رمق في حياتنا، لآخر قطرة دم في عروقنا، سنبقى الناضل بإذن الله. ناضلنا ضد بورقيبة وناضلنا ضد بن علي، وسنناضل إن شاء الله ضد الباجي قايد روحه. وربي معانا إن شاء الله وسينصرنا بإذن الله السميع العليم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.